السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد على قناتكم شهيوات سهلة وأفكار مفيدة. الفيديو ديال اليوم إن شاء الله غادي نشارك فيه معكم واحد المعسلة سهلة سريعة اقتصادية وتجي بنينة ومنسمة، اللي هي لسان الطير، وهي هذه كما كتشوفوها مقرمشة وهشيشة وكتجي لذيذة بزاف. تبعوا معايا الفيديو حتى النهاية نشوفوا طريقة التحضير. وإلا كنتوا اول مرة كتشوفوا هذه القناة ما تنساوش الاشتراك فيها إلا عجبكم المحتوى، وما تنساوش الاعجاب بهذا الفيديو إلا عجبتكم الوصفة ديال اليوم. غادي نحتاج في هذه المعسلة نص كيلو ديال الفرص او الدقيق الابيض، مع معلقة ديال النافع، معلقة صغيرة ديال النافع، معلقة صغيرة ديال حبة حلاوة، ونص معلقة ديال القرفة، ومعلقة ديال الخميرة الكيماوية، قبيصة ديال الملح. غادي نغربل مزيان هاد النواشف، ضروري اننا نغربلوهم باش ما تقطعش لينا العجينة ملي تنورقوها. من بعد غادي نزيد معلقه كبيرة عامرة ديال الزبدة، وغادي نحاول نبسبس مزيان هاد الدقيق مع الزبدة. غادي نزيد هنايا السوائل اللي هما بيضة، اصفر بيضة، نكتفي فقط بالاصفر، مع جوج معالق ديال الماء الزهر ومعلقة ديال الخل. وغادي نكمل العجين ديالي بالماء دافي، قياس تقريبا كاس ونص ديال الماء، ولكن الكمية ديال الماء دائما تتبقى على حسب النوعية ديال الدقيق. بالنسبة لي انايا هاد نص كيلو ديال الدقيق عجنته بكاس ونص. الماء يكون دافي والعجينه تكون شوية شاده راسها، ما تكونش قاصحة بزاف وما تكونش رطبه بزاف تتلصق. غادي تشوفوا معايا الكثافة ديال العجينة كيف دايرة. دائما نضيفوا الماء غير بشوية بشوية باش ما نجريوهاش، وغادي ندلكوها مزيان حتى كنحصلوا على هذه الكثافة. كما كتشوفوا العجينة رطبه وماشي ما تتلصقش في اليد وماشي قاصحة. ضروري اننا ندلكوها مزيان باش تعطينا الطوع في الخدمة. غادي نقسمها هنايا لكريات صغار، وبالنسبة للحجم ديال الكريات تيبقى على حسب المقله اللي غادي نطيبوا فيها. الا كانت مقلة كبيرة تقدروا ديروا كريات كبار والعكس صحيح. من بعد ما تنكمل العجينة ديالي بالتشكيل ديالها، غادي نبدا نقرص. غادي نستعمل شوية ديال الزيت، غادي ندهنو هنايا فوق سطح العمل، وغادي نسرح الكريه. ما نكثروش الزيت، غير القياس اللي غادي يساعدنا باش نسرحوا هاد الكريه. وغادي نحاول نورقها مزيان حتى كيبان ليا سطح العمل كما كتشوفوا بحال الطريقة ديال المسمن. قد ما ورقناها قد ما كان احسن. وغادي نكون هنايا سخنت المقله ديالي، المقله ثقيلة اللي تنطيبوا فيها المسمن. قبل ما نبداو في التشكيل ديال العجينة غادي تشوفوا المقله اللي غادي تطيبوا فيها، عاد غادي تقطعوا العجينة باش باش تجيكم الكريات قد المقله ديالكم. كما كتشوفوا غير تنحط الورقة فوق المقله في البلاصة تنقلبها، غير كتنشف تنحيدها، ماشي ما نطيبوهاش وما نحمروهاش. كما كتشوفوا بهذه الطريقة غير تنحط الورقة تنقلبها في نفس الوقت. راه ما سرعتش الفيديو وراكم شفتوا المدة باش خليتها فوق المقله. من بعد ما تنحيدها ضروري انني نغطيها بواحد الزيف، وفرشت لي واحد البلاستيك عاد الزيف عاد تنجمع فيه هاد الوراق. وهذه هي الكمية ديالي من بعد ما ساليتها. كما كتشوفوا تيجي وراق شفافين رقاق، وغير تنصهدوهم ما تنطيبوهمش بزاف باش ما تقطعش لينا هاد العجينة ملي تنشكلوها. غادي نبدا في التشكيل ديال هاد المعسله اولا هاد لسان الطير. الطريقة كما كتشوفوا تنطوي، وضروري انني ما نزيرش في الطويه الاولى، تنحاول نخلي واحد الاتساع، ضروري ان الوسط ديال هاد المعسل يجينا خاوي باش ما تجيناش معجنه وما تجيناش خضرة من الداخل. وتنخدموا غير ورقة بورقه، ما كاين اللي تيجمع جوج وراق، ولكن انا جربت جمعت جوج وراق جاتني مدقسه من الداخل وما تيوصلهاش الطياب، تطيب لينا من برا وتيبقى الداخل خضر. ضروري اننا نديرو ورقة واحدة وما نزيروش يدينا في هاد الطويه اللي البداية ديال الطويه خاصها تكون واسعة. كنطوي الورقة ديالي حتى كنوصل للنص، وتنلصق بواحد الخليط فيه الماء والدقيق فقط. تنديروا شوية ديال الدقيق ونخلطوه بماء بارد، ونحاولوا يكون الكثافة ديالو شوية اللي نقدر اللي يلصق لينا هاد العجينة. تندوزو على النص وتنكملوا الطويه ديالنا. من بعد ما تنسالي الوراق كما كتشوفوا هادو هما، غادي نجيب واحد المقص وغادي نبدا نقطع على شكل مائل، طريقه موضحة في الفيديو. هاد الشكل المائل تيعطينا شكل زوين المعسله ديالنا، تيبان لينا التوراق اللي تيكون فيها. تقدروا تقطعوا نيشان ولكن ما تتجيش المنظر ديالها زوين. هذا هو الشكل ديالهم. من بعد ما تنقطعهم تنحاول شوية نحلهم، وبالنسبة ملي تتبان لينا شي وحده ما لاصقاش اولا شي وحده تحلات ليها بديك الكولا باش لصقنا، تنعاودو نديرو شوية الخليط باش تلصقو تنجمعوها. وغادي نستمر هكا حتى تنقطع كاع الوراق اللي عندي، وتنسرحهم هنايا فوق شي منديل، تنخليوهم واحد المدة باش تينشفوا لينا شوية، تقريبا غير نص ساعة اولا ربع ساعة، غير بيد ما وجدنا البلاصة فين غادي نقليو. من بعد ما كتنشف لينا العجينة هنايا تنديروا شي اناء تكون فيه الزيت، ومن الاحسن انه يكون شي اناء ثقيل ما يكونش خفيف باش ما تخطفش لينا. تنجهدوا على الزيت حتى كتسخن لينا المقله مزيان، تتسخن لينا الزيت عاد تنقصوا هادو، تنطيبوهم على عافية مهيله باش تيطيبوا لينا من الداخل، تيدخلهم الطياب وصافي. تنستمر بهكا تنقلب فيهم باش ياخذوا لينا نفس اللون. من بعد ما تيشدوا راسهم ملي تنرميهم تنبدا نقلب فيهم كل مرة حتى كيتحمروا لينا وتياخذوا اللون الذهبي. تحمروا تنتاكدوا انهم كلهم تحمروا. ضروري تنعاود ناكد على العافية تكون مهيله باش تيطيبوا لينا من الداخل وتياخذوا اللون موحد. تنحيدهم هكا تنسقطرهم من الزيت وتنرميهم في العسل، تنخليهم يتشربوا في العسل غير بيد ما كطيب لينا المقله الثانية، وتنحيدوهم من العسل تنخليهم يتسقطروا وتنرشوا عليهم الجنجلان. عادي الطريقة ديال الشباكيه اولا ديال اي معسله. تنستمر هكا بنفس الطريقة حتى تنكمل الكمية اللي عندي. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحلوة ديالنا من بعد ما وجدات. لسان الطير معسله سهلة اقتصادية سريعة التحضير، تتجي بنينه ومنسمه بالنافع وحبه حلاوة، مذاق وشكل زوين بزاف. نتمنى ان الوصفة ديال اليوم تكون عجباتكم. وهنايا غادي نحل معكم وحده باش تشوفوا كيفاش دايرة من الداخل، هشيشه ومقرمشه ومعلكه. المهم اننا نتبعوا الطريقة ديال التحضير ديالها باش تنجح معنا. والمهم جدا اننا ملي نكونوا تنطويوها تكون الطويه ديالنا مرخوفه، ما نزيروش عليها. نتمنى تكون عجبتكم الوصفة ديال اليوم. شكرا لكم على المتابعة وشكرا على تشجيعاتكم. ما تنساوش تحطوا لايك للفيديو الا عجبتكم الوصفة، واشتراك في القناة الا كنتوا اول مرة كتزوروها. شكرا لكم على المتابعة، ونتلاقى في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.